السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم إخوان أخوات في قناة فن الصناعة. اليوم معنا خاتم ديال النحاس مهرس وعوج، ومولاه بغا ينقص منه باش يديرو على قياس صبعو. وها هو الآن من بعد ما تم الإصلاح ديالو تقاد وتسودا ونقصناه ودرناه على القياس ديال صبعو. وما تنساوش الإخوان تابوناو معنا في القناة وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم دائما الجديد في حينه. وشكرا لكم.